السلام عليكم. سمحوا لي راه تقطع ليا اللايف باسكو الكونيكسيون ماشي تلهيه. بون عاودوا رجعوا نتمنىكم تعاودوا تجمعوا عاوتاني وسمحوا لي بزاف باسكو كان عليا روديماري الروتور وهذا دونك صا بري دو طون ما عندنا ما ندير. غير سمحوا لي البنات راه تقطع ليا اللايف دونك انا عاودت عاوتاني واحد اخر نتسناكم على ما تجمعوا عاوتاني. دونك قلنا غنديروا لي بارفان ديال العود هما الاولين ياك، من بعد ندوزو لي شامبوان. دونك البنات غنبداو بهذا البارفان، اجي لهنا. دونك غنبداو بهذا البارفان ديال القمه اللي شحال من وحده سولاتني عليه. دونك لو بارفان ديالو عود ولكن فهمتي شرقي، يعني ماشي دوك البارفان ديال العود المجهد بزاف. دونك هذا هو الاول غنبداو به. دونك هذا الثمن ديالو 170 درهم. دونك هادو كلهم اللي غنوريكم راه هما ديال العود، غير كل واحد والرويحه ديالو كيفاش دايره. دونك هذا 170 درهم. جاتني اسورتي اكزاكت. دونك من بعد غندوزو لهذا عواطف. دونك اللي سميتها عواطف تحطو غير في الكوافوز كاع ما ديروا. دونك بالنسبه لهذا الثمن ديالو 130 درهم. دونك هذا 130 درهم عواطف. وخلاص بارفان ديال الرغبه اللي كلشي كيبغيه. بقاوش كيطلعوا لي كومونتير على الزعما، لا هما بداو كيطلعوا. بوغ فيغ لا كوموند انا ديال صيفط لي في الواتساب 06 19 23 36 76. دونك 06 19 23 36 76 ناديه. دونك هذه 130 ديال الرغبه. كاين شيخ الشيوخ اللي حتى هو غزال. دونك بارمي لي بارفان الغزالين ديال العود 130 درهم. لي تيستور ما بقاتش فيهم انتردي ايه. اهلا كريمه، بارطاجيو عافاكم لو لايف باسكو راه تقطع ليا الاول. من بعد كاينه هذه د 24 قيراط كتجي بحال هكا. دونك كتجي بحال هكا 150 درهم. دونك حتى الا بغيتو تعطيوها كادو كتجي غزاله وهنيه. دونك كتجي على هذا الشكل في لابواط ديالها. دونك هذه 150 درهم. علينا وعليك اختي ضياء لا يخطيك. اهلا جمه. Nadia, Anna, je vais le noter sur le commentaire. Ça fait? Anna, je vais te l'envoyer par commentaire. Donc, هذه 130 درهم. 130 درهم. ربي يخليك قرة عيني، شكرا. 130 درهم. اهلا فتاه جارحه. دونك هذه فقط عود، هذه الاكثريه كيديروها الرجال لان العود ديالها قاصح شي شويه. دونك هذه بالنسبه للرجال. دونك 130 درهم كذلك. راه دايرين فيهم فريمون اثمنه زوينين هادو ديال العود. فين ديك رغبه الكحله كاينه امواج العود حتى هي. الله يبارك فيك جمال، الله يخطيك، شكرا ايه. دونك هذه امواج العود. اهلا اختي لطيفه، عواش راكم مبروكه البنات. دونك هذه حتى هي 130 درهم. وفريمون القراعي ديالهم راه كبارين، يعني ماشي حتى دي بارفان صغار. ربي يخليك سناء، توينه انا وداد. دونك هذه 130 درهم. وبالنسبه للتوصيل راه كان الناس ديال مكناس راه واخا يكون الكونفينمون راه غنكملوا لا ليفريزون ديالنا، يعني اي وحده بغات شي حاجه وما قدراتش تخرج راه غنجيبوها لها حتى للدار. بالنسبه لمكناس راه ليفريزون فابور. وبالنسبه زعما خارج مكناس الامانه نصيفطوا لكم فيما كنتو، ماشي مشكل. شهر غيدوز ان شاء الله. معليش نصبروا كما صبرنا عام، نصبروا عاوتاني ماشي مشكل. بونسوار صوفيا. دونك هذه رغبه ديال الرجال. الرغبه الاولى اللي وريتكم هذيك عيالات، وهذه ديال الرجال 150 درهم مازال. دونك هذه فيها ديودوران والبارفان.
خليك لي اختي لطيفه، شكرا بزاف. وهذه انا الابيض، راه بزاف البنات كيسولوا على هذه انا الابيض. دونك حتى هو العود ديالها شويه مجهد، ولكن بزاف اللي كيبغيو عاوتاني لي بارفان ديال العود يكونوا قاصحين. دونك حتى هي 130 درهم. لاله توزاني الغزاله الفناع، واش راك مبروكه حبيبتي. دونك قلنا هاد العطور ديال العود كنديروهم زعما، كنحاول اني نوريهم لكم في لايف، غير ما كيقدنيش الوقت. وريتهم لكم اليوم لان العواشر ان شاء الله هادي والعيد جاي باذن الله، ومن شهر رمضان كله كيبغي رويحات ديال العود كيجيو غزالين زعما فريمون كيهدنوا كيكالميو لي زيسبري. ميرسي اختي الهام. مرحبا اختي سميه، اجي وجربي واللي عجباتك وارتحيتي فيها مرحبا. دونك هذه حتى هي ديال الرجال 130 درهم. دونك كنجيبوا شويه د العيالات وشويه د الرجال، وكاينين العطور اللي كيديروهم الناس ميكست، بحال دابا مثلا 24 قيراط راه تقدر ديرها مرا ويديرها راجل. وعقلوا فيها ما كتبارطاجيوليش لو لايف ونغضب. دونك قلنا ان شاء الله هذا رمضان غيبقى عندكم الوقت باش تعتنيوا شويه بلابو ديالكم. دونك كاينين حويجات اللي بوتيت مع العمل مع الحياه اليوميه بنادم ما كيلقاش الوقت. باغ كونطخ الا كنا لالا كونفيني من 8 حتى ل 6 الصباح، دونك غديري لالا الطواجين ديالك والسحور ديالك يطيب، ولكن او ميم طون غيبقى لك الوقت باش تشوفي تنتي راسك. دونك كاينين الحويجات اللي كنقولها لكم ديما هما المقشر. دونك المقشر اساسي لانه هو اللي كيحيد لكم الشوائب من الوجه، هو اللي ما كيخليش لي بوان نوار يترباو، وهو اللي كيخلي ان الوجه ولا كاين شي بليصات بالضبط ما كيكحالوش بلي بوان نوار. دونك حاولوا انكم تختاروا كما كنقول لكم ديما لي غوماج ديالكم لي ماسك ديالكم على حساب لابو. دونك غنحاول نوريكم شكيلات. اميره اختي غير تكلفي عافاك. الغورميت الخضراء. الوغ بالنسبه لهاد الكوليكسيون هادي الا بغيتيها هكا بثلاثه بهم كما انا لابساهم كتقام ب 300 درهم. 300 درهم سافو 100 درهم الحويجه. دونك كتجيب 300 درهم. دونك غنبداو بلي غوماج ديال سانت ايفاس. دونك سو سون دي غوماج اللي هما ديال الميريكان كما كتعرفوا. لي تيوب هادو راه لي تيوب الكبار باسكو كاينين لي تيوب اللي صغار منهم، وكتختاروا على حساب لابو ديالكم. يعني الا كانت لابو ديالكم دهنيه دونك كتاخذوا بحال هكا ديال البومبلوموس اولا ديال الشوفان. الا كانت لابو ديالكم عاديه كتاخذوا هذا ديال المشماش، اولا الا كانت لابو ديالكم ناشفه كتاخذوا هذا ديال الكوك والقهوه. اللي زوين في هذا هو انه كيعطي فريمون اكلا فيه الكوبي. البنات ردوا البال. دونك كنقول لكم ديما الحويجه اللي كيكون فيها الكوبي راه كنقولها لكم. اهلا اختي جليله. مرحبا اختي مرحبا. الا لقيتيني مشغوله عيطي لي انا ماشي مشكل. اهلا اختي حليمه، ربي يخليك اختي جليله الله يكبر بك. دونك بالنسبه لهادو دونك هادو كتستعملهم 3 مرات في السيمانه. دونك كديريه في الوجه ديالك كتخليه يرتاح واحد شويه واحد 5 دقائق هكاك كتقومي مزيان صافي الله يسهل عليك. غتجيبي ليا وحدين راهم تما طويولين راهي غتبان لك غوزان ديال دار بحال المعلقه راه بحال ما شوفي فيه راه حدا البونج معشقه هاديك راه كاين تما الموف ديه صافي. انا غنشرحو لهم في اللايف اون ديريكت. هادي لا قفيطين اكزاكتومون. دونك في هاد العواشر غنبدا نلبس لكم القفاطن ماشي التكاشط ماشي التكاش لا غنبدا نلبس القفاطن والتكاشط ماشي الجلالب. دونك هذا قفيطين يا لاله كله كيجي منبت هكا، كيجي فيه هاد الشوشه هكا في الكتاف وكيجيو قصيصرين. يعني كتلبسيهم مع بليغه ولا سباط هكا طالون ما كتحزميش عليهم كيجيو فنين. ايوا نتوما راه كنحمسكم باش ديروا الموديلات. الله يبارك فيك ام اخلاص لاله خطيك. واي حاجه بغيتوها دخلوا الانستغرام ديال صفاء باش تشوفوا جوستومون لي موديل. بعدا هاد القفطنات راه كاينين في الالوان والاشكال. لو كوليه هذا ديال لويزا داير 150 درهم. 150 درهم ديال لاسي. وكاينه الكريميطه ديالو كتجي حتى هي بحالو ديال لويزا 150 درهم. وبالنسبه لهاد لونسومبل هكا بثلاثه بهم كيجيو ب 300. الاول وقف اختي واش غنديروا كونيكسيون ماشي حتى لهيه. اتصالات المغرب هذا العام غير تكرفسوا علينا بهاد الكونيكسيون ولكن الصبر. دونك كنا كنهضروا على لي غوماج. دونك جبت لكم هذا. الوغ هذا اللي زوين فيه هو انه كيتستعمل على 3 د الحاجات. غنوريه لكم كيفاش داير. دونك كما كتشوفوا هو كيجي هكا ان بانسو اون سيليكون
دونك مثلا انا درت الكوماج ديالي، دونك الا بغيت ما نديروش بصبعي غندير بهذا. دونك هذا كيصلح انك تايطالي به الماسك اولا تايطالي به الكوماج ديالك اولا هذا، دونك كتخدمي به وكيوصل للبليصات كاملين. دونك هذا كيصلح ان بانسو اون سيليكون، باسكو السيليكون ما كيترباوش عليه البكتيريا، ماشي بحال لي بانسو اللي كيكونوا ديالك، عرفتو ديالك صافي سمحي لنا راه عرفتو ديالك. المهم هذا راه ديال صفاء. دونك هذا كديري به لي ماسك ديالك، الخلطات الطبيعيه اللي كديري، المهم هذا كيصلح للماسك. ابخي في هذه البلاصه هذه كتلقاو فيها جوج ديال السنينات، هاد السنينات هادو اللي هنا كنخدموا بهم ان غوماج للبليصات هكا، غومي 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 يا لالا. غتكوني درتي هذا وهذا بدا كينشف، يعني ضربتي به واحد 5 دقائق بداي كتغومي كتغومي كتغومي. وبالنسبه لي ليفغ الشويربات لالا باش ما كيتقشروش، باش ملي كديري الكلوسمات كيجي زويون، كنخدموا لي ليفغ هاد البريسه هادي. دونك اما غتخدمي الكوماج ديالك ما فيها باس، حتى هو حكي به شويه القنينفات، وسينو كتاخدي شويه السنيده وزيت البلديه وكديري ان كوماج لي ليفغ ديالك. دونك هذا فريمون غزال، والثمن ديالو مناسب وفيه لوينات كيحمقوا. دونك الثمن ديالو 15 درهم ياك. دونك هاد البانسو هذا السيليكون 20 درهم متاكد 20 درهم، سمحوا لي البنات. دونك هذا داير 20 درهم وفيه لوينات فنين، تخدموا به لي ماسك، تخدموا به كوماج للوجه، وتخدموا به كوماج لي ليفغ. ربي يخليك اختي هدى الزين. شعري اختي صاوبته عند انا كنصاوب بروشينغ وبالنسبه للتراكوكو، وبالنسبه زعما نقولوا اي حاجه كنصاوب بها شعري، او زعما نقولوا ليبيلاسيون كنصاوبها في صالون كرمك. بالنسبه لا كولوراسيون يعني اللون كنديرو عند صالون ديال بهيجه. هاد لي بغاسلي كاينين في اللوان. دونك هذا بعدا ديال الفان كليف، هذا كاين في البيض وكاين في الكحل. لا بلاش ميرسي. دونك قلنا بالنسبه لهادو الثمن ديالهم 80 درهم البنات، 80 درهم. وكما قلنا راه واخا يكون كونفينمون راه كنكملوا الليفريزون ديالنا، راه كنديروا لا ليفريزون كسوا في مكناس في ديوركم، كتجيكم لا كوموند ديالكم في نفس النهار، كنتو خارج مكناس كنصيفطوا لكم في الامانه. الوغ ابخي بالنسبه لي نيتوايون اي لي غوماج توجور غنكملوا في هادو ديال نيفيا. دونك كاين هذا، دونك الثمن ديالهم 50 درهم. دونك كاين هذا لا لي شانيل ما بقاو ليا شقايه. المحل ديالي اختي كاين في مدينه مكناس، مرحبا بك. دونك الا كنتي كتعرفي في مكناس كوميساريه سونطرال الكبيره، دار الضريبه اللي في الظهر ديالها غيبان لك تما واحد الباصه سميتو ناهد، هي قيصريه، دونك مكتوب عليها ممر ناهد. غتدخلي مع القيصريه غيبان لك المحل. ما غيبقاليش الوقت باش نوري لي ساك ليلى. دونك هذا 60 درهم حتى هو ديال نيفيا. وكاين هذا البنات خطير مصاوبينو اباز ديال الورد، رائع جدا. دونك هذا حتى هو ان نيتوايون سافو دير انك كتغسلي به الوجه ديالك كل نهار، ماشي كومان كوماج. لي كوماج كنستعملوهم 3 المرات في السيمانه، 2 مرات الا كانت لابو ديالك نقيه وما فيهاش زعما لي بوان نوار، 2 مرات كافيين. و لي نيتوايون كنستعملوهم كل نهار. دونك كاين بحال هكا في لي توب، وكاين بحال هكا سو فورم دو موس. دونك هذا حتى هو ديال نيفيا. دونك حتى هذا راه ديجا هضرت لكم عليه با مال دو فوا. دونك داير 60 درهم بحال كسوا هذا ولا هذا نفس الثمن، غير كل واحد وشنو كيولف. هذا سي ان جيل، يعني كديري في وجهك كي جيل وكيرغوي. باغ كونطخ هذا موس رغوا، يعني ملي كتحركيه بحال هكا وكديري البرودوي هنا كتخرج لك رغوا. دونك غير شنو بغيتو. ميرسي دنيا بور لي تاغ. وكما كنقول لكم راكم ما بارطاجيتو كل ما كتربحوا. من بعد بالنسبه للبنات اللي مولفين لي كوماج ديال بالايا غنوريهم لكم حتى هما. بالنسبه للبالايا الثمن ديالهم 50 درهم. الوغ هذا بالنسبه للبنات اللي كنقول لكم ديما اللي كيكون لاج من 40 عام الفوق. دونك زوين هذا بالبيلين، كديريه في الوجه ديالك وكتخليه حتى كينشف كومبليتمون. من بعد كتقومي وكيبدا كيتحرتت فريمون كيطيح كامل، عاد كتشلليه. دونك 50 درهم. وبالنسبه للبنات اللي عندهم حتى هما لي بوطون، راه هو ناخذ الحبوب بقيت فين المشخه والاجد ديال لا هي حبك. دونك هذا بالنسبه للبنات اللي كتكون عندهم لابو فيها لاكني اولا اللي كيكون عندهم الحبوب. وهذا 3 زونا، يعني كيخدم نيتوايون كيخدم ماسك وكيخدم غوماج او ميم طون. الثمن ديالهم 50 درهم. من بعد بالنسبه لي نيتوايون ديال بالايا كاين هاد جوج شكال. كاين هذا سو فورم دو جيل، دونك سي نيتوايون جيل، وهذا سي نيتوايون مي كريم.
دونك كريم اكثريه البنات اللي كيكون عندهم لابو سنسيبل اللي زوين فيهم هما ان الحبيبات ديالهم في الكوماج كيكونوا رقيقين يعني ما كيهلكوش لابو ديالكم. وهذا سي ان جيل اباز دالوي فيرا حتى هو غزال. كما كتعرفوا لي برودوي ديال البلايه كيكونوا الاثمنه ديالهم في متناول الجميع. من بعد غندوزو للشعر. رجعوا دونك من بعد البنات اللي كيسولوا ديما على الشوت اللي الشعر ديالهم كيطيح، دونك جبت لكم هاد لاكام هادي اللي ديجا مجربه ديال البصله. غير هاد المره جبت لكم الماسك طاي كبير شويه، دونك كنا كنجيبو الا بقيتو عاقل الماسك كيكون صغيور. دونك هذا الماسك كبير. الثمن ديال هاد لاكام هادي بجوجهم 120 درهم. فيها الشامبوان بالبصله والثومه، ما فيهمش ريحه البصله والثومه غير تهناو، ولكن فريمون لي في ديالهم غزال. والماسك ديالهم دونك بجوجهم 120. واللي بغات شي حاجه تصيفطها لي في الواتساب. دونك ليفريزون كنديروها في مكناس نهار كامل، يعني اي وحده بغات شي حاجه كتوصلها في نفس النهار. دابا ان شاء الله في وسط رمضان منفق ما بغيتو شي حاجه غير صيفطوا لنا في الواتساب. سينو الا كنتو خارج مكناس اللي بغيتو نصيفطوا لكم في الواتساب في الامانه في البوسطه، وحتى كتوصلكم لا كوموند ديالكم عاد كتخلصوها. وبطبيعه الحال ما كنصيفطوا لكم حتى شي حاجه حتى كتعطيونا الاوكي في الواتساب، يعني كتقولوا لنا سي بون هي هذه لا كوموند الي كوريكت. كناخذوا السميه والكنيه لادريس والنيميرو التليفون. من بعد بالنسبه للبنات اللي كيديروا لي ليساج كيراتين بروتين تانينو شو سميتو داك تراكوكو، هادو كاملين كتختاروا دي شامبوان يكونوا سون سولفات. اللي كانوا كيبغيو لي شامبوان ديال ماتريكس طاي كبيره وكتجيهم بزاف هذه ديال ليترو، كاين هذه اللي فيها لا طاي صغيره شامبوان او ديميلور ديالهم. دونك هذا il est sans sulfate et Matrix راكم عارفين c'est une marque اللي اصلا بروفيسيونيل. زعما لي برودوي ديالهم غزالين sans exception زوينين. بالنسبه للاثمنه ديال هادو بجوجهم 180 درهم. كيجي شامبوان و ديميلور ديالو. واللي كانوا عندهم مشكل ديال الشعر حتى هو ما كيخلفش ودايرين كيراتين ولا بروتين ولا هذا كياخذوا هذا ديال ميريكان دونك سون سولفات. دونك هذا بالكولاجين والبيوتا دونك 100 درهم. وفيه الشكال دونك كاين هذا اللي بالكولاجين والبيوتا بالنسبه للناس اللي الشعر ديالهم ما كيخلفش. كاين هذا اباز دو سيتران الناس اللي كيكون الشعر ديالهم يدم، يعني اللي كيبغيو يحيدوا داك الدهون من الوجه. كاين هذا اللي عندهم الشعر ما فيهش لا بريونس، الناس اللي عندهم بحال اللي ما فيه دونك الناس اللي ما عندهمش الشعر كيكون واخا رطيطب واخا زويون ولكن كاشف. دونك كدير هذا كيعطي لا بريونس. دونك هادو ديال ميريكان 100 درهم. ومن بعد الشعر اللي كيكون ناشف دونك كاين هذا ديال الماكاداميا. الماكاداميا راكم عارفين كسوا لي سيروم ديالها لي ماسك ديالها كلهم كيكونوا فنين. دونك هذا 100 درهم وكلهم ديال ميريكان وكلهم اصليين. واخا مالوغوزمون هادو راه خرج فيهم الكوبي. دونك غير كنقول لكم باش تردوا البال ولا غتاخذوا شي حاجه تاخذوها من عند شي حد دو كونفيونس. عافاك شي شنو دي اكشن ما عرفتش اختي مالك. عاودي كتبي لي الكومونتير ديالك. ماتريكس داير هو شامبوان اي ديميلور ديالو 180 درهم. 180 درهم. من بعد بالنسبه اللي كيبغيو اون غام يعني بحال هكا دونك بالنسبه لا غام ثيرابي ديال الاسره راه فيها شامبوان والماسك والسيروم دونك حتى هما سون سولفات سون بارابين اي سون سيليكون. دونك بالنسبه لهاد لا غام دايره 350 درهم 350 درهم فريمون غزاله. وراكم عارفين هادي اصلا زعما شكراتها بزاف ليلى الحديوي. وانا كنستعمل لو شامبوان ديالها ديال الشعر زعما اللي فيه لي ميش دونك كندير السيلفر ديالها وكندير شامبوان اللي كيكون بوغ شوفو غرا اللي انا عندي لي غاسين دغيا كيتزيتوا ليا دونك كندير دو شامبوان ديالها فريمون غزاله. او ميم طون زعما ما كتهلكش الزغبه السيلفر ديالها بارابور لدوطخ مارك دونك ما كيهلكش الزغبه. دونك فيها هادي فيها هذا الشكل هذا وفيها هذا الشكل دونك وفيها هذا. دونك كاينين جوج ديال لي كاع كل وحده ما عرفتش شنو تعزل غتصيفط ليا في الواتساب تقول لي غزلان ها الشعر ديالي كي داير وكي داير شنو نعزل. وانا تقليد على رقبتي راه كنعزل لكم بحال الا غناخذهم ليلي. دونك من بعد الشعر الناشف انا عارفه بان بزاف الناس عندهم مشكل ديال الشعر الناشف. كاينه هاد لا غام هادي ديال بالميرس اللي حتى هي ديال ميريكان والثمن ديالهم 200 درهم. 200 درهم. خاطر غنمشي عليك شي بياسه ما فيهش
شحال ما جلست. دونك هادي حتى هي لا مارك بالميرس راكم عارفين ديال ميريكان، فيها شامبوان ديال الكوك وفيها الديميلور ديالها وحتى هي راها سان سولفات سان بارابين. دونك بالنسبه للبنات اللي كيبغيو لي شامبوان سان سولفات، دونك كاين كذلك غنوريكم غير هكا باسكو ما عندي كيفاش ندير جبتها. دونك كاينه هاد لاغام هادي بروتيين اللي كيكون فيها شامبوان والديميلور، فيها الماسك وفيها السيروم. نعاود، فيها الشامبوان والديميلور الماسك كما كتشوفوا كلشي حجم عائلي. دونك حتى زعما الا بغيتو الاسره كامله اسره مع بعضينا ماشي مشكل. دونك شامبوان والديميلور الماسك والسيروم 400 درهم. بغيتو ديال كولاجين كيراتين كولاجين، فيها كذلك شامبوان والديميلور الماسك والسيروم 400 درهم. كاين ديال البروتيين، هادي ديال البروتيين كيكون فيها شامبوان والديميلور والماسك بلس اون دوز ديال البروتيين، يعني كيكون واحد ليبره لداخل كيكون فيها كونسونطري دو بروتيين. وفريمون هادو كلهم حويجات اللي مستعملين والحمد لله، حتى الا ما استعملتهمش انا كيستعملوهم ناس قرابين ليا اولا كلياناتي، وفريمون حويجه زوينه. كنت باغا نوريكم هذا الا تعقلوا عليه بيفاز. دونك بالنسبه لهذا السبراي هذا هو ماشي زيت، هو بحال الماء. اللي زوين فيه هو الا كنتي باغا ديري بروشينغ اولا باغا ديري البلاك كديريه كترشيه على الشعر ديالك قبل ما تبداي ديري بروشينغ ولا البلاك، وكيخلي واحد البريونس غزاله باسكو هو اباز دو كيراتين. دونك كيراتين ليكيد وكيرطب الزغبه، يعني ملي كتصاوبي البروشينغ ماشي واخا يضربك شي شويه د الهواء كيتشوك، لا ما كيتشوكش، وفي نفس الوقت ما كيزيت لك الشعر. دونك الثمن ديالو 40 درهم 50 درهم سمحوا لي. عطيني شي بياسه، عطيني شي حاجه نشير بها. دونك هذا 50 درهم بالنسبه للبيفاز. دونك هو ماشي زيت، هو ليكيد يعني بحال الماء، وفي نفس الوقت كيخلي بريونس غزاله في الشعر. دونك هادو حويجات اللي وريتكم اللي تقدروا انكم ديروهم في شهر رمضان، بيسكو ان شاء الله غيكون عندنا الوقت باش اننا نعتنيو بدارنا. هي الاولى ضروري الشهيوات، ضروري الملاوي، ضروري لالا داكشي كامل اللي كتشوفي في اليوتيوب، ولكن في نفس الوقت اون فوا يكون هادشي كيطيب نوضي ديري شي حاجه ليك. والناس اللي سولوني على لي فونتوز ديال الوجه، دونك هاد لي فونتوز هادو راهم كببرين يعني لو فيزاج كامل، ماشي غير الصغار. دونك هادو 20 درهم. شنو لا ما عنديش ديال القنانف كامل شحال هادي فونتوزات ديال القنانف، واخا من نجيبهم دابا نعطيهم. ومن بعد بالنسبه للبنات اللي بوتيتر اون سي جامي بغيتي يا لاله تنشفي شعرك، ولا بغيتي مثلا ما لقيتيش كيفاش ديري ورا المغرب بيسكو كلشي غيكون ساد، غنوريكم حتى لي زاباري. دونك نوريكم لي بلاك، نوريكم السيشوارات، لي طوندوز، المهم غنوريكم بالزربه كلشي باش كلشي يبقى على خاطرو. دونك غنبداو بهذا. دونك هذا سيشوار بروفيسيونيل ماشي العادي، يعني ممكن تخدم به كوافوره كاع، يعني السخونيه ديالو مجهده. دير 350 درهم. دونك هذا 350 درهم. بالنسبه لا كولور ديال السيشوار نوريكم كحله وثقيل، فريمون لو بوا ديالو ثقيل ماشي خفيف. اي حاجه بغيتو تعرفوها اون ديتاي كيفاش دايره صيفطوا لنا يا لاله غير في الواتساب. دونك كما كتشوفوا دونك راه كبير ماشي صغير. شتي ليا هادشي وفيه جوج ديال الريوس، هذا منهم جوج. دونك هذا 350 درهم. دونك غنوريكم الاخرين بالزربه. دونك كاين كذلك هذا حتى هو بروفيسيونيل. دونك هذا 300 درهم 300 درهم. دونك كلهم هاد لي سيشوار اللي كنوريكم راه فريمون مزيانين، يعني غتشري واحد في مره ما تعاوديش تفكري تشري عاوتاني واحد اخر. وكاين هذا كما كتشوفوا كيفاش داير. دونك 300 درهم كيجي بهذا اللون هكا كري. دونك 300 درهم. غنوريهم ديالك ولكن راه درنا المشاكل غنوريو واخا. دونك هذا 300 درهم. وهذا ديال صفيه واخا داتو ولكن غنوريه لكم. المهم داير 350 درهم. رائع اللون فيه كيحمق. نحلو عاوتاني باش يطيح. شكرا على تفهمكم. عينو نوريكم. لا صغار ديال النشافه مريم، عرفتي علاش ما كنجيبهمش؟ لان انا ما مستعداش اني نشري لك ان شاء الله. نبيع لك شي حاجه وتضربي بها واحد 15 يوم وتجي تقولي لي غير زلان راه ما صلحتش. لا انا نفضل انك تاخدي حاجه في مره زوينه. دونك ها هو كما كتشوفوا اللوين ديالو غزال داير 350 درهم والرويس ديالو ترانسبار.
فريمون غزال. دونك كاين هكا في هذا اللون وكاين في الكري. دونك ديال التنشاف الرخاصين ما كنجيبهمش تو سامبلومون، ما كنجيبهمش لان فريمون ما كيخسروا دغيا، وانا اختي ما فيا ما نتحاشم مع كليان. دونك من بعد بالنسبه للبلاك اللي كتكون عندهم القصيصه بحالي هكا وكتنوض دايره شميشه، دونك جايبه لكم دي بلاك رخيصين، يعني تقدري تنشفي بها، تصاوبي بها مثلا هكا، وكتكون حتى هي سيراميك زوينه. دونك كتخدمي بها مثلا هكا بالزربه لا فرانش ولا تصاوبي بها شعرك كامل. المهم خفيفه، يعني ماشي دوك لي بلاك اللي كيكونوا غاليين في الثمن وكيكونوا في نفس الوقت ثقالين، لو بوا ديالهم كيكون ثقيل. دونك هادو خفيفين وزويونين والثمن ديالهم غزال. دونك ديجا مجرباهم دايرين 100 درهم. دونك هذا داير 100 درهم. من بعد الا بغيتي بلاك مزيانه في مره كاينه هذه دايره 200 درهم. كلهم هادو دي برودوي اللي تقدروا تحتاجوهم البنات في الكونفينمون. المهم راكم عارفين كي دوزنا العام اللي فات. المهم شوفوا لاسير وبومادا ديال فيت ولي غازوار وداكشي كامل موجود، غير ديروا ستوك. دونك هذه دايره 200 درهم. ربي يخليك يا جماعه. وحتى بالنسبه للرجال راه ما نسيتهمش، واخا هما الصراحه غيكون بالنهار كلشي خدام، ولكن ما نعرف اون سي جامي. دونك كاينين حتى لي طوندوز اللي كيخدموا بالريوس، يعني تخدم بهم مثلا اللحيه ويخدم بهم حتى الشعر. فين هما هادو؟ ماشي هادي الصفراء. اكزاكتومون. دونك نوريو شويه د العيالات وشويه د الرجال باش حتى واحد ما يبقى فيه الحال. دونك هادو دي طوندوز اللي كيكونوا كيخدموا اللحيه وكيخدموا حتى الشعر بيسكو فيهم الريوس. دونك هادي البيضه دايره 200 درهم بالشارجور ديالها، وهادي دايره 250 درهم حتى هي بالشارجور والريوس وكلشي داك الماتيريال كامل اللي كيكون في الطوندوزات كيكون. لا بلاش، شكرا على تفهمكم. المهم نفس لا فوتو. وبالنسبه لهادي حتى هي غزاله وخدمنا بها الكونفينمون اللي فات 120 درهم، واخا الثمن ديالها ناقص ولكن فريمون فنه. راه كاينين بزاف الناس اللي واخا زعما داوها العام اللي فات مازالين خدامين بها ليومنا هذا. نرجعوا للعيالات. دونك ورينا شويه د الرجال، غنوريو عاوتاني العيالات. قلنا اللي بغات تهلا في راسها ودير ان سوان دو فيزاج في دارها تستعمل هادي. الوغ هادي اللي زوين فيها، يعني ما تحكي ما ديري حتى شي حاجه، هي كدير لك كلشي. دونك لاباراي كتجي على هذا الشكل، فيها يا لالا هادي بوغ نيتوايي، هادي بوغ فيغ ان غوماج، وهادي باش ديري للرجيلات. دونك غديري ميم البيديكور ديالك في دارك. ولاباراي كتجي على هذا الشكل. دونك كتبركي من هنا، هادي كتحطيها. دونك كديري هنا هاد بلاي، لا كيبرك. دونك كتبقى كدور وكتبقاي نيتوايي. ومن بعد الا بغيتي ديري لها الكابل ديالها كيتبرونشا هنا، كتطفيها. هذه لا فيتاس. دونك كتبركي عليها مره اخرى كتولي تدور بالجهد. ومن بعد الا بغيتي تطفيها كتطفيها وكتبدلي للريوس. تقدري ديري الراس هكا ديال النيتواياج، تقدري ديري مثلا للرجيلات ديالك اوليو باش يبقى هرديه ما تهرد، ديري غير هادي وهي كدور راسها وكديري بيديكور في 10 دقائق. المهم هادشي كامل يا لالا ب 200 درهم. دونك هادي كدير 200 درهم 200 درهم، وفيها عام ديال الكارونتي، فيها عام ديال لا كارونتي ديالها. والا كنتي عندك دي بوان نوار وبغيتي تحيديهم دارك راسك، غير حاجه وحده غنوصيك، ديما من تبغي تخدمي لاباراي ديال البوان نوار خدمي يكون لابو ديالك ديجا بريباري. يعني واخا تعرفي ديري الفابور هكا مثلا شي بانيو فيه ميها سخونه بشويه ديال الاعشاب وداكشي، وديري فوطه وتخلي لابو ديالك فريمون المسام يتحلوا، عاد تبداي تخدمي بلاباري ديال البوان نوار. ماشي تجي وجهك ناشف وتبقاي كتجري، امبوسيبل. دونك هادي كتجي على هاد الشكل. دونك حتى هي ديال الشارجور ماشي ديال الحجره، حيت هي فيها الشكل. دونك فيها ديال الشارجور وفيها ديال الحجره. ربي يخليك حبيبتي ليلى، عويناتك اللي زوينين. دونك هذه الثمن ديالها 150 درهم كي قلنا، ديال الشارجور ماشي ديال الحجره. واول حاجه تفكروا فيها قبل ما ديروا لاباري ديال البوان نوار اولا تبغيو تحيدوا البوان نوار ولو غير بيديكم وكلينكس، ضروري لابو ديالكم خصها تكون موجده. دونك خصك توجديها عاد تبداي تحيدي لي بوان نوار. بالنسبه لهذه اللي كدير الماساج لو فيزاج وكتفيبري، يعني حتى لي فيبراسيون ديالها مزيانين بوغ لا سيركولاسيون ديال الدم في الوجه. دونك هذه فيها جوج ديال الريوس، فيها هذا وفيها هذا،
والثمن ديالها 100 درهم. دونك هذه الثمن ديالها 100 درهم. اللي بغيتي حبيبتي نوصلوه لك حتى للدار، اي حاجه بغيتي نوصلوها لك حتى للدار. بالنسبه للباك اللي كيجي فيه لي بوند، دونك نشوف الباكيه هذه فيها يا لاله 100 ورقه، وفيها لاباري ديال لاسيغ، وفيها الكارتوش. كتختاري لاسيغ واش الغوز واش العسل واش زعما بو سونسيبل ولا بو نورمال. الباك بحال هكا كيدير 100 درهم. دونك فيه لاباري وفيه الوراق وفيه الكارتوش. تعطيني شي كارتوشه ياك؟ ميرسي. المهم فيها الكارتوشه ديال لاسيغ. هادشي ما كان كنت باغا نوريكم اللي كانوا سولوني على هاد لاكام هادي. دونك هاد لاكام لا فيها الشامبوان والديميلور بجوجهم. دونك الشامبوان والديميلور معروفه جدا بالنسبه لهاد الشامبوان ديال شيا، وكنصح به البنات اللي كيبغيو يبوكليو شعرهم او ميم طون اللي كيبغيو هكا لا بريونس وكتكون الزغبات ديالهم مثلا رهيفه بزاف اولا اللي كتزيد دغيا فريمون هذا غزال. دونك بالنسبه للثمن ديال هاد لاكام نقول لكم دابا تو دو سويت. بلاتي نشوف فوالا. ها لو نيميرو واتساب ديالنا 0619 23 36 76. وهاد لي زارتيكل اي حاجه كاينه عندنا كنحطوها في الانستغرام ديالنا. دونك الانستغرام ديالنا هو @مكناس.shop.حمريه. دونك غتدخلوا تابوناو فيه وبارطاجيوه باسكو لو كونت القديم كما كتعرفوه راه ما بقاش. دونك هذا كونت جديد كاين بزاف صراحه اللي ما كيعرفوش. دونك ما تبخلوش علينا بالبارطاج ديالكم، حاولوا انكم تبارطاجيو مع صحابكم. وبطبيعه الحال لي زارتيكل كيجيو كما قلنا ساهلين في لا ريشيرش في انستغرام. مي سينون لا باج فيسبوك راه فيها حتى هي نفس الشيء. دونك بالنسبه لهاد لاكام دايره 400 درهم. دونك فيها الشامبوان والديميلور. واللي كانوا سولوني على لي لونتي، وانا عارفه راسي زربت ولكن خلطت لكم شعبان مع رمضان، ولكن ما عندكم ما ديروا هادشي اللي عطا الله. لي لونتي اللي انا ديما كندير هما هادو ديال اناستازيا. الوغ دي اناستازيا اللي زوين فيهم هما انهم خفافين في العين، يعني ملي كتحطيهم في العين ديالك الاكثريه ديال لي كولور بعدا سون كونتور. دونك دايرين المده ديالهم ديال عام. دونك كديريهم مده عام، كتبدلي لهم غير الماء. فيهم بزاف ديال اللوينات. دونك لي كولور باش تشوفوهم بالضبط غتدخلوا لاباج باش تشوفوهم. دونك هاد لا مارك ديال اناستازيا مده الصلاحيه ديالها ملي كتحليها هي عام. وفيها بزاف ديال لي كولور، فيها فريمون بزاف ديال لي كولور. فيها الكري، فيها الفير، فيها النوازات. على النوازات ديالها كيحمق، لو كري ديالها تا هو زوين، ما فيهش الكونتور، يعني ملي كتحطيه في عينك كيجي بحال عويناتك. دونك كما قلت لكم فيهم بزاف ديال الالوان والثمن ديالهم 100 درهم. كاينين لي لونتي ديال لانسمي، الا تكونوا عاقلين على لانسمي كنت هما لي لونتي الاولين اللي كنت كندير. وكنت كندير الا بقيتوا عاقلين هاد لا ريفيرونس سميتها سوغر غراي. فريمون غزاله لواحد الدرجه ما تصوروش. ولا بغيتوا تشوفوا بالضبط كيفاش كانت كتجيني هاد لا كولور دخلوا لاشين يوتيوب ديالي. دونك كاينه واحد لاشين في يوتيوب السميه ديالها مكناس شوب. دونك بحال سميت لاباج ديالنا غتلقاو فيها لي فيديو كيفاش كنتعلم ندير الماكياج، كيفاش لي لونتي اللي كنت كندير. وهاد لا كولور هادي بالضبط سوغور غراي هي اللي كنت كندير في ديك الوقت. دونك فيها الكري في جوج د الالوان، وتا هو رانا حاطه لكم لي فوتو ديالهم في لاباج، دخلوا وشوفوهم. دونك بالنسبه للانسمي تا هما الفاليديتي ديالهم ديال عام، الثمن ديالهم 120 درهم. بالنسبه للذهب جبت لكم ليديسيون الاخرى ديالهم بلاتينيوم. دونك بالنسبه ليديسيون بلاتينيوم ديالها خرجوا فيها عاوتاني لوينات مختلفين على هذوك الكرتونه الذهبيه. الا بقيتوا عاقلين الكرتونه الذهبيه هذيك الموديل القديم، هادو البلاتينيوم الموديل الجديد وخرجوا فيه دي كولور فنين. دونك ايزون طرافايي لي كولور عاوتاني بطريقه اخرى، وحتى زعما الشكل ديالهم مختلف. دونك الا عقلتوا هذه هي الكرتونه القديمه ديال ذهب، وهذه هي الكرتونه الجديده. دونك هذا هو ليديسيون بلاتينيوم ديالهم. بالنسبه لا دوري ديالهم ديال 3 شهور. دونك هادو سواء هادو ولا هادو بحال ديال 3 شهور. وبالنسبه للثمن ديالهم 80 درهم. هادو بالنسبه ديال ذهب. وبالنسبه للبيلا جبت لكم ليديسيون اليت. دونك ليديسيون اليت هي ليديسيون الاخرى اللي خرجوا فيها حتى هي لوينات فنين. لا دوري ديالها ديال 3 شهور والثمن ديالهم 80 درهم ياكي. دونك هادو 80 درهم بالنسبه ليديسيون ديال اليت. وغتدخلوا لاباج غتلقاو كل لوين حطاه بلا فوتو ديالو. يعني الا بغيتوا تشوفوا كيفاش كيجي اللون ديال لانتي ما عليكم الا تدخلوا باش تشوفوا. دونك هادي في بيلا ليديسيون القديمه، وهادي ليديسيون الجديده.
دونك هذه الذهبيه هي جديده، واللوينات ديالها كما قلت لكم حتى هما مختلفين شي شويه. دونك حاولوا انهم يبدلوا عاوتاني شي شويه الشكل ديال اللوينات. ما ننساوش كذلك بالنسبه للحويجات اللي قلنا نهتموا بهم، قلت لكم بان لي ليفغ حاولوا ديروا لهم لي غوماج. وكاين هذا الغزيول هذا، دونك هي دايره بحال الفريزه واللوين ديالها لداخل حمامر. دونك اللي زوين في هذا هو ان مثلا بالليل قبل ما تنعسي تقدري ديريه غير يدغاتي لك الفم ديالك، وفي الصباح من تنوضي كيبقى الفيم حمامر زويون. زعما كنغشوا يا ربي تسمح لنا، ولكن هادشي اللي عطا الله. دونك كاين اما هكا سو فورم دو فريزه، ولا هذا ديال لالوي فيغا حتى هو كيخلي اللون بيرمانون ديال الفم. بجوجهم 10 دراهم 10 دراهم. خذوا اللي بغيتو. المهم هادو غير حويجات كنقولهم لكم ما حد ان شاء الله سيدنا رمضان جاي. دونك كاينين شي حويجات اللي نقدروا نديروهم علاش لا. وقلنا بالنسبه للكوماج ديال الفم كنديروه بهاد البانسو هذا. اللي كانت سولاتني على الزيوت ما واضحاش اختي، غير صبروا معايا والله العظيم ماشي بيدي، غير الكونيكسيون اللي ماشي هي هذيك. غير سمحوا لي والله العظيم، ولكن زعما كندير اكثر من جهدي. مي هادشي اللي عطا الله. دونك هادو 10 دراهم كساسوا الفريزه ولا الاخر العكار هذا د لالوي فيغا اللي كيخليو اللون. دونك كيبقى اللون غوز زويون في الفم. دونك هذا 10 دراهم حتى هو. غير سمحوا لي والله العظيم زعما ما كرهتش نوريكم اكثر من هذا الشيء، ولكن اللي بغات شي حاجه تدخل عندي الواتساب. بالنسبه للترطيب عندكم اما عطيني هذا ديال سانت ايفاس، حيت هضرنا على لي كوماج هضرنا على لي نيتوايا، دونك ما هضرناش على الترطيب. الا بغيتو ترطبوا دونك عندكم اما هذا ديال الكوكو. دونك راكم عارفين لي برودوي كلهم ديال الكوكو كيكون الترطيب ديالهم عالي. دونك هذا ب 100 درهم. عندكم الطاسه الكبيره ديال سانت ايفاس دايره 90 درهم ديال الكولاجين. دونك هادو كلهم حويجات تقدروا ديروهم ترطيب بالليل، غير تصلي العشاء ديالك والتراويح ديالك وتبغي تجلسي صافي عارفه راسك ما غديري حتى شي حاجه من بعد. تقدري من بعد دهني الوجيه ديالك وديري داك الغيتويال، غير تولفي واحد الريتم في حياتك ان كل حاجه تعطيها وقتها. الكوزينه عندها وقتها، الوليدات عندها وقتهم، الخدمه عندها وقتها، ولكن حتى راسك عنده وقته. يعني خصك تنوضي تجري راسك هكا، تجري راسك وتمشي للمرايه وتعتني براسك، لان هذا الشيء الا ما درتيش لراسك ما غيجرك حتى شي حد يقول لك اجي نديرو لك. دونك تعلموا ان راسكم هو الاول تسبقوه عاد تشوفوا حاجه اخرى. صافي الحمد لله. الفيوم غوزي وراه قلنا يا ربي تسمح لنا راه حنا كنغشوا، ولكن هذا الشيء اللي عطا الله. بالنسبه لهذا السيروم ديال فيتامين او غزال سورتو بالنسبه للناس اللي كيكون عندهم ترهلات هنايا، اللي كيكون عندهم دي طاش وما غاليش وديجا يا ما بعت منه. دونك الثمن ديالو 40 درهم فريمون غزال. دونك كديري الترطيب ديالك وكديري السيروم وراه كترطبي ومن بعد كديري السيروم. وبالنسبه للزيوت كاينين بزاف الاشكال ديال الزيوت. دونك كاين الزيوت ديال الجوجوبا باش من دابا تحاولوا انكم تولفوا ديروا خلطات طبيعيه، ان الشعر ديالكم تقدروا انكم تشققوه بزويته واحد 30 دقيقه حتى ل 40 دقيقه قبل ما تدخلوا للحمام. دونك هادو بزاف الحويجات ساهلين ورخاصين وغيجيوك غير زعما من بعد غتنفعي منهم، غتنفعي يعني ما غيضروك في حتى شي حاجه. دونك كاين هذا زيت الجوجوبا الثمن ديالو 32 درهم بالنسبه لزيت الجوجوبا. كاين يا لاله هذا اللي حتى هو زيت ديال ازير الثمن ديالو 25 درهم 25 درهم. كاين يا لاله زيت ديال الورد اللي داير 20 درهم. دونك كلهم هادو زيوت كيتصلاحوا الخلطات، يعني اما كنخلطهم مع كريم، اما كنخلطهم مع مثلا هكا دايره شي وصفه مثلا ديال نقولوا الحمص مطحون ولا الفول مطحون ولا الحلبه ولا هذا. بزاف د الحويجات كنخلطهم. كنقدروا نديروا غيدانون، نقدروا نديروا مثلا الزيت ديال البلديه مع سنيده، كاين مع القهوه، كاين اركان، كاين بزاف ديال الخلطات تبارك الله. دابا غير يوتيوب راه فيه الغرق ديال هذا الشيء. دونك هذا زيت اللوز الحلو اللي كنت هضرت لكم على صودو كريم. دونك كديروا صودو كريم وكديروا معاه زيت اللوز الحلو. دونك الثمن ديالو 20 درهم. بالنسبه للصودو كريم البنات اللي ما شافوش اللايف القديم اللي بوتيت اول مره غيشوفوني، صودو كريم هو كريم اللي طاسه كبير راه ما كتجيبش صغيره، غنوريها لكم. دونك كتصلح بالنسبه للناس اللي عندهم ليطاج، بالنسبه للناس اللي عندهم الكحوليه في زعما في الاماكن الحساسه.
شكرا. دونك هو هذا الاصلي بطبيعه الحال ماشي الكوبي، ولونتيسيبتيك ماشي البيبي كير، غير باش تعرفوا الفرق. هاد سودو كريم فيه جوج ديال الاشكال، فيه البيبي كير وفيه لونتيسيبتيك. الا كنتي باغا تحيدي لي طاش، الا كانوا كينوضوا لك الحبوب وكيخليو بلايصهم، الا عندك مثلا كلف دازك وخلى لك مثلا بلوصه بلايص كحل، اولا اللي عندك هذوك لي زيسيل والمايو وداك الشيء كحل اللي عندهم هنا كحل الركابي كحل، دونك هذا كديري معلقه، كتهزي معلقه من سودو كريم، كديري معاها واحد 3 القطيرات ديال زيت اللوز الحلو، وكتخلطيهم مزيان وكتبقاي تابليكيهم يوميا بالليل. يوميا ديريه في وجهك ماشي مشكل، غير في الصباح غتغسليه بطبيعه الحال، والحويجات اللي مدرقين لداخل واخا ما تغسليهمش ماشي مشكل. دونك هادو بجوجهم فريمون ترحموني عليهم، غزالين. كما قلت لكم تاخذوا غير الاصلي وتاخذوا لونتيسيبتيك، ما تاخذوش البيبي كير. دونك بالنسبه للسودو كريم داير 90 درهم، وبالنسبه لزيت اللوز الحلو داير 20 درهم. دونك رخيصين وزوينين. دونك من بعد غندوزو لزيت لافوكا. زيت لافوكا تقدروا ديروه غير بوحدو كاع ما ديروا معاه حتى شي حاجه، للشعر غزال فريمون غزال. الناس اللي كيصبغوا اللي كيديروا لي ماش اللي الشعر ديالهم ناشف، اللي كتقول لك شعري غير كنحيد له مثلا الفولار ولا هذا كتلقى شميشه، دونك هادو راه فريمون زيوت زوينين. عندكم هذا، عندكم هذا ديال جوز الهند ديال الكوك، ماشي جوز الهند، حتى هو زوين. دابا كيبان لكم هكا قاصح لان ما كاين شويه د البرد، غير كتسخنيه شي شويه في يدك كيبدا يذوب. دونك بالنسبه للثمن حتى هو 20 درهم. دونك حويجه رخيصه ما غتخسروا حتى شي حاجه. ازير وريتو الجليسيرين كنت وريتكم واحد الوصفه في يوتيوب كيفاش تصاوبوا مورد الحناك، يعني كيفاش يكون هذاك البينيتا اللي غالي كيسوى 400 درهم ولا ما نعرف، تقدروا تصاوبوه في الدار. دخلوا اليوتيوب غتلقاوني دايره لكم الوصفه بالعكار الفاسي والجليسيرين وما ورد غزال، كتصاوبوا مورد الشفايف، يعني الفيم كيبقى غوز والحنيكات كيبقى غوز، غير بمواد طبيعيه كتزيدوا عليهم الجليسيرين باش كيثبت لكم اللون. دونك الثمن ديالو حتى هو كذلك 20 درهم. كاين هذا ديال الغوز موسكي. الغوز موسكي معروف بالنسبه ليطاش، حتى هو بالنسبه ليطاش ديال الحبوب، بالنسبه للوجه اللي كيكون فيه 3 د الالوان يعني التصبغات. دونك بالنسبه للثمن هذا داير 32 درهم ديال الغوز موسكي. دونك هذا 32 درهم. غنوريك جوج. هذا د الخروع. دونك بالنسبه لزيت الخروع الاكثريه البنات كيديروه في الحجبان والشفار، كيعاون باش كيطول. بالنسبه لزيت الخروع كاين يا لالا الزيت ديال الثومه. الزيت ديال الثومه غزال بالنسبه للشعر اللي كيكون كيطيح ولا اللي كتبداه فريمون ما كيبغيوش ياكلوا لي كومبريمي او اللي ما كيزعموش ياخذوا لي كومبليمون اليمونتير. تقدروا تعاونوا بزيت الثومه، فيها الريحه ولكن راها افيكاس فريمون افيكاس. وتزيدوا تعاونوا بحاجه مخيره. اري ليا ديرمارولر. الا عندك يا لالا انتي ولا المسيو اللي بالك بديتو شي شويه كتقراعوا، غديري يا لالا الزيت ديال الثومه. قبل ما ديري الزيت ديال الثومه كديري هادي ديرما رولر. شنو كدير؟ بحال كتنفس لك شويه الجلده، كتنفس لك واحد شويه الرويص، لان فيها واحد السنينات رقيقين انت ما كتحسي بحتى شي حاجه، ولكن هي كدير لك تكيكات. هذوك التكيكات ملي كديري الزيت ديال الثومه دونك كتعطي مفعول اكثر. بالنسبه لهاد لاباري هادي راه فيها الدرجات، كاين 0.5 وكاين الواحد وكاين 1.5. المهم سنينات من الاحسن تاخذوا غير سنينات صغيورين. دونك هذه دايره 40 درهم. وبالنسبه لهذه زيت الثومه الثمن ديالها 20 درهم، يعني ب 60 درهم تقدروا ديروا بزاف الحوايج. ديرمارولر كتستعمل كذلك بالنسبه للناس اللي عندهم الحبوب، ولكن نهار تبداي التريطمون ديال ديرمارولر تكوني حاجبه في الدار، لان كيرد لك شويه الحموره من بعد عاد كيصفى لك الوجه. هي كتحمر شويه دوك البلايص كيولي الوجه كيتكهم، ولكن كتعاود الدوره الدمويه ديال الوجه غير على ما كيصفى الوجه واحد اليومين وكيرجع نورمال. يعني اللي بغى يديرها يكون اول واحد السبت واحد ما يخرجش، ولكن فنه توينه. دونك هذه بالنسبه لديرمارولر دايره 20 درهم. زيت ارغان خلاص معروف المنافع ديالو، لا للشعر لا للوجه لا لي ليفغ، بزاف الحويجات تخلطوا مع خلطات طبيعيه للشعر للوجه لو كور، علاش لا. دونك فيه بزاف ديال المنافع. كاين كذلك هذا بورد كاريتي تقدروا ديروه للشعر والوجه ولو كور الا كان ناشف. بورد كاريتي تستعملوه هكا. ممكن زيت اللوز المر، ممكن بزاف الحويجات. الاثمنه فريمون متناول الجميع ما بين 20 حتى 37 درهم، ما كاينش كثر من 37 درهم. بالنسبه الكود على وجهك
دونك هذا الزيت ديال الحشيش. دونك الناس اللي كانوا كيسولوا على الزيت ديال الحشيش، راه المهم ما كيدوخ، ما كيدير حتى شي حاجه، ولكن المنافع ديالو زوينه للتجميل، والثمن ديالو 37 درهم. دونك هذا هو اغلى زيت في الزيوت كامله. دونك كاين 37 32 35 25 ولا 20 درهم. والى هنا تنتهي سهرتنا. والله ما سخيت بكم وما كرهتش نوريكم المحل كامل وما كرهتش داكشي كامل اللي كنعرف نقول لكم، ولكن زعما الوقت ما كيسمحش. دونك ديجا تسعود هادي، دونك دعيو معنا غير نوصلوا لديورنا بخير وعلى خير. راكم عارفين الظروف دابا شي شويه مزيره، ولكن الحمد لله حنا كاينين موجودين. يعني اي حاجه ثقلت عليكم خففت علينا. دونك تبغيو الحويجه، احتاجيتي شي حاجه، بغيتي تدخلي تغسلي، بغيتي تهلاي في راسك، تفكرتي شي حاجه ناسيه، كود التليفون غزلان خاصني هادي وهادي وهادي نجيبها لك. سورتو ناس مكناس حتى لباب الدار، كنتي خارج مكناس نصيفط لك حبيبتي في البوسطه، وهذا جهدنا عليكم. المهم غير صبروا معنا ان شاء الله يدوز هذا الشهر مبارك مسعود بخير وعلى خير، ومازال ترجع على الايام العاديه كما كنا عايشين باذن الله. خص غير شويه ديال الصبر. وبالنسبه للتوقيت ديالنا غنحطوا لكم في لاباج. دونك التوقيت ديال رمضان باذن الله راكم عارفين ورا الفطور ما غتكون خدمه، ولكن قبل الفطور غنحط لكم التوقيت، و100% غنخدموا توقيت كونتينيو. دونك يعني نحلوا من الصباح حتى العشيه باذن الله. اللايف غنخلي لكم مسجل. سمحوا لي راه ديجا هذه لا دوزيام بارتي ديال اللايف، باسكو اللايف الاول تقطع ليا. لي سبراي ديال فيكتوريا سيكريت دايرين 50 درهم، والكريمات ديالهم دونك الكريمات راهما كبارين دايرين 60 درهم، ولا خديتيهم بجوج يعني خديتي السبراي وخديتي الكريم كنحسبوهم لكم ب 100 درهم بجوجهم، يعني عندكم اون غوميز ديال 10 درهم. دونك من بعد عاودوا اللايف على خاطركم، كنحط لكم زعما لو لايف انغوجيستري كنحطو لكم في يوتيوب، الا بغيتو تعاودوا ديروا بوز على خاطركم، تاخذوا لي كابتشور على خاطركم. نضادر غنوريكم النضادر، والله حتى غنوريهم لكم، بقاو معايا. المهم الا بتنا في كوميساريه عندكم ما تجيوش تشوفونا. غنوريكم لا كوليكسيون جديده ديال اللايف ديال النضادر، باسكو اللايف اللي فات وريت فيه شكيلات ديال النضادر وكلهم ما بقاوش. يعني غنوريكم دابا كوليكسيون جديده حتى هي اثمنه فنه، دونك ما بين 70 درهم 80 درهم في متناول الجميع. ونبداو بهادو ديال كارتي. دونك هادو ديال كارتي كي تتشوفوا اليديده ديالهم كيفاش دايره فنه، كاليتي ديالهم غزاله، يعني كيجي مارون فونسي وغادي كيديغرادا. دونك الثمن ديالهم 80 درهم. هادو ديال كارتي فريمون غزالين. عقلوا فيها ما كتبارطاجيوليش الله. عقلوا فيها ولكن ماشي مشكل. شكرا لكم راكم كتبارطاجيو من بعد. والسميه ديال لا غانيونط في بارطاج غنقولها في لاباج، غنحط السميه ديالها في لاباج. غير سمحوا لي لان تدركت قبيلات وما حسبتش باش نقول لكم الصراحه. كاين هذا ديال توم فورد كما كتشوفوا كيجيو رائعين حتى هما 80 درهم، كيجيو فنين، كيجيو رائعين توينين. شحال هادي ما كانوش كيجيوني نضادر كاع، دابا ولاو كاملين كيجيوني. دونك هادو 80 درهم ديال توم فورد. كاينين كذلك هادو ديال شانيل حتى هما غزالين، كتشوفوا فيهم هكا لي بيرل هنا، كيجيو شوفوا كيجيو من الفوق مغلوقين ومن التحت مغلوقين، وهذا الوسطاني مدق غادي كيجيو فريمون كلاس. راكم عارفين رمضان ما كاينش المكياج، ما كاين حتى شي حاجه، يعني تقدري ديري نضيضرات وما غيشوفوا لا عينيك صغيره لا عينيك ما فيهمش الرموش لا حتى شي حاجه. المهم الحلول كاينه الحمد لله. دونك هادو حتى هما كذلك 80 درهم. دونك انا بديت بديال 80 وغندوز لديال 70. دونك كاينين هادو ديال ايف سان لوران، دونك كيجيو بحال هكا. واللي بغات شي حاجه كي تنقول لكم ديما صيفطوا لي الكابتشور في اقرب وقت. يعني اللي من بعد سولاتني وقلت لها ما يبقاش فيها الحال، لان فريمون الحمد لله كنجيب سلعه زعما الثمن مناسب وبزاف الناس كيجيو ياخذوها. دونك اللي جات الاولى غتاخذ اللي تعطلت تسنى لا كوليكسيون الجايه باذن الله. دونك هادو حتى هما كذلك غزيولين 80 درهم ديال ايف سان لوران. دونك 80 درهم. من بعد ديال لا غندوزو ديال 70. غنوري هادو ديال الغوتشي كما قلنا. الا زربت عليكم عاودوهم بشويه عليكم، رجعوا اليوتيوب مكناش شوب غتلقاو فيه اللايف مسجل، وعاودوا اللايف كامل وديروا بوز وخذوا لي كابتشور وصيفطوهم لنا في اقرب وقت عافاكم. اللي بغات شي حاجه نصيفطوها لحبيبتي ما كاين حتى مشكل. هادو ديال الغوتشي، وهادو بالنسبه للوجيه اللي كيكون ماشي ضعيف بزاف وماشي عامر، يعني لاطاي ديالهم متوسطه. من بعد راه جبت لاطاي صغيره بالنسبه للبنات اللي دايرين الفولاغ. دونك هادو 70 درهم ديال الغوتشي. كاينين هادو ديال بلغاري
في البلو، فيهم هكا لي نيونس بلو سيال، بلو روا كيجيو فنين. الا سورتو الا كنتي ضاربه يا لاله مولاتي شي جليليبه هكا ولا شي لبسه هكا ديال الجين ولا شي حاجه شوميز طويله ديال الجين كتجي فنه. يعني واخا اننا زعما في الشهر د رمضان كان زعما ما كيديروش مكياج، ولكن الدرات تبارك الله راه يقدروا يضرقوا لكلشي. البنات اللي عندهم لوجيه صغيور كاينين هادو ديال الرايبن. دونك رايبن وريتكم هذا اللي كيكون تحل والدوره ديالو ذهبيه. جبتيهم لي كاملين داكشي اللي بقى، هادشي اللي بقى هادشي اللي بقى ليه. حتى داكشي. دونك كاين هذا، دونك هادو 70 درهم دو ماج. كاين الغوج تيدير كلشي في الغوش. دونك غوج في الدوغي، وكاين المارون تاع المارون غزيول. دونك هذا بالنسبه للبنيتات اللي دايرين الفولار على الوجيه ديالهم ضعيف يجي معاهم غزال. دونك هادو الموديلات اللي بقاو ليا حتى الايف سان لورون سالاو ياك. المهم هاد النظاظر كنت جبتهم الصراحه قبل هاد اللايف بواحد 3 ايام ولا 4 ايام. دونك هادو اللي بقاو ليا منهم انا حاولت نوريكم واخا بالزربه، وغي قبلوا عليا وغي سمحوا لي على هاد الطريقه. زعما الصراحه كنشرح بالزربه وكنوري شويه من هنا شويه من هنا، ولكن كنقول اللهم هكا ولا بلاش. وما سخيتش بكم، واللي ربحت في البارطاج راه غنكتب السميه ديالها في لاباج ديالنا. مرحبا بكم، تبعونا وبقاو ديما اوفياء. لاباج ديالنا انستغرام، لاباج انستغرام جديده ديالنا القديمه ما بقاتش، هي @مكناس.shop.حمريه. هاد اللايف غيكون في يوتيوب، عاودوا على خاطركم، خذوا لي كابتور ديالكم على خاطركم، واي حاجه احتاجيتو صيفطوها لنا في الواتساب على الراس والعين. شكرا صفاء على هاد اللبسه الغزاله ديال اليوم، وكنعاود نوريها لكم كتجي كتحمق. غنحط لكم التصاورات في البروفيل ديالي باش تشوفوها. بالنسبه للمكياج راكم عارفين بالنسبه لشهر رمضان غنكونوا حابسين لي رونديفو ديال المكياج، لان ما كاينش واحد غتجي دير المكياج في رمضان. ولكن ابتداء غيدوز ان شاء الله رمضان، اي رونديفو كنتو باغيينو من ورا رمضان حاولوا انكم تشدوه شويه بكري. دونك اللي بغات تشوف الخدمه ديالي في المكياج اولا لي موديل ديالي دخل الانستغرام ديالي بيرسونيل @غزلان.دقداق. اللي خدتكم عليا وشكرا لكم بزاف وما سخيتش بكم، عزازين وغاليين. اللي جداد مرحبا، واللي قدام راكم كنقولها لكم ديما نتوما مالين الدار. عواش راكم مبروك، ادخل عليكم الصحه والسلامه. ميعادنا ان شاء الله اللايف ديال الخميس الجاي. دونك حتى في رمضان غنبقاو نديروا لي لايف ديالنا باذن الله. دونك نقدر نديرهم هنا في المحل اولا في الدار. المهم غنوريكم داكشي كامل، كانوا شي وصفات زوينه غنبارطاجيهم معكم. غتبقاو متبعينا وما غتندموش. تهلاو لي فراسكم، السلام عليكم.